في بعض الاسباب بتؤدي لتنميل الجسم، وفي تنميل من العادي اللي احنا متعودين عليه، وفي تنميل عباره عن مرض، ولو احنا ما لحقناش المرض ده بالعلاج المناسب ممكن المرض ده يتضاعف معانا. السلام عليكم، انا عبد الرحمن الصامولي. في الحلقه دي هنعرف يعني ايه تنميل جسم وازاي بيحصل وطرق الوقايه منه وعلاجه كمان. بس ما تنساش قبل تبدا الفيديو صلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتنزل تعمل لايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس ان شاء الله فيديوهاتنا اول باول. انزل بالانترو. التنميل ده هو عبارة عن شعور بوخز غير معتاد في أي مكان في الجسم، وبخاصة اليدين والرجلين. ولكن في حالة استمرار التنميل ده لفترة طويلة دون أي سبب واضح فبيؤدي إلى مشكلة صحية وبيحتاج إلى تشخيص وعلاج من الطبيب. التنميل ده ليه أسباب طبيعية جدا. أول حاجة الضغط على الأعصاب، يعني ممكن التنميل ده مثلا ينشأ عن البقاء في وضعية محددة لفترة طويلة، فمثلا أنت قعدت فترة طويلة أو وقفت فترة طويلة مثلا في طابور، أو نمت على إيديك من غير ما أنت تحس، هتقوم من النوم مثلا هتلاقي نفسك إيديك منملة، وحس إن كل ده بيعمل ضغط على الاعصاب. وفي الحاله ديت التنميل بيروح لوحده بمجرد اللي انت تحرك المنطقه اللي انت بتحس فيها التنميل، وما فيهوش داعي للقلق خالص. 2 ممكن يجيلك تنميل بسبب نقص في فيتامين بي 12، ولو الفيتامين ده نقص بيؤدي الى فقر الدم، والذي يؤدي الى تلف في الاعصاب بسبب ان خلايا الدم الحمراء بتقل، وبالتالي خلايا الدم الحمراء اللي بتشيل الاكسجين كده لما تقل، فكده الاكسجين مش هيوصل بكميه كفايه لاجزاء الجسم، وبالتالي بيجيلك حاجه اسمها الاعتلال العصبي المحيطي. 3 ممكن تتعرض للدغه حشره مثلا زي النحله، او عضه حيوان مثلا زي الكلب، ربنا يبعدنا عنه، علشان اللدغه او العضه ديت بتؤدي الى تنميل المنطقه المصابه، وفي بعض الاحيان بتحتاج الى استشاره طبيه. 4 ممكن تتناول بعض الادويه والعلاجات، ومن اكثر العلاجات المسببه للتنميل في جسم الانسان هو العلاج الكيماوي والعلاج الاشعاعي، بالاضافه الى بعض الادويه المضاده للفيروسات والمضادات الحيويه كمان. 5 ممكن الانسان يتعرض لبعض الاصابات، وفي بعض الاحيان يمكن ان تكون الاصابات ديت بتخلي الجسم ينمل عن طريق الاصابه في احد اجزاء الجسم، مثل مثلا الاعصاب الرقبه او الانزلاق الغضروفي في العمود الفقري. 6 ممكن الجسم يتصاب بسبب الاصابه بتلف في الجلد، حيث ان الاصابات الناتجه عن الطفح الجلدي او الالتهابات بتؤدي الى تنميل الجسم. 7 وفي بعض المشكلات الصحيه بتؤدي طبيعيا لضغط على الاعصاب، ممكن تكون مثلا دي السبب الرئيسي في تنميل المنطقه المصابه. ومن بعض المشكلات دي تضخم الاوعيه الدمويه، والتهاب او تورم الحبل الشوكي او الدماغ، او المرض السكري، او الم الاسنان، او الاعتلال العصبي، او الصداع النصفي، او التصلب المتعدد، او السكته الدماغيه، او تصلب الشرايين، او قصور في الغده الدرقيه. ربنا يبعدنا عن الامراض دي يا رب. طب بقى مع كل الحالات دي والاسباب دي مفيش علاج للتنميل؟ اقول لك فيه، بس بيعتمد على العلاج الناجح الناتج عن التشخيص الدقيق للحاله وتحديد السبب الاساسي لحدوث التنميل. وطالما ان الخلايا العصبيه في الاطراف لم تصب باي تلف فيمكن ان تتجدد وتتحسن المشكله بمرور الوقت. وبعد ما بيقوم الدكتور بتشخيص الحاله وبيحدد سبب التنميل بيقوم بوصف العلاجات المناسبه للمشكله دي، وبالتالي بتخف. وبتتضمن بعض العلاجات الشائعه للتنميل مثل مثلا ادويه علاج الاعصاب، المكملات الغذائيه في حاله كان النقص في الفيتامينات والمعادن زي ما احنا قلنا، او السيطره على نسبه السكر في الدم لو المريض عنده مرض السكري، او في تمارين العلاج الطبيعي لتقويه المناطق المصابه بمشكلات الاعصاب ديت. وساعات الطبيب يلجا للجراحه لازاله ورم ما او اصلاح مشكله تسبب في التنميل. في طرق وقايه للتنميل، ساعات التنميل ده بينتج عن مشكله صحيه تستدعي العلاج، ومع ذلك يمكن ان تساعد بعض هذه الطرق اللي انا هقولها دلوقتي للوقايه من التنميل، وتشمل التالي: 1 اتباع نمط غذائي صحي، وبينصح بتجنب الاطعمه الغنيه بالدهون، وباختيار الاطعمه المفيده والصحيه التي تمد الجسم بالعناصر والفيتامينات اللي احنا قلنا عليها في الاول، زي فيتامين بي 12 وفيتامين د والكالسيوم والمغنيسيوم كمان. و2 ممارسه الرياضه بانتظام، علشان الرياضه بتساعد على تنشيط الدوره الدمويه بالجسم والوقايه من الاصابه بالتنميل. واصلا ممارسه الرياضه بتساعد على الحفاظ على الوزن، حيث ان زياده في الوزن تسبب في ضغط على الاعصاب. 3 علاج اي مشكله صحيه مبكره، في حاله ان المريض شعر بتنميل دون اي سبب واضح ولمده طويله يجب استشاره الطبيب لتشخيص الحاله فورا وتحديد الاسباب والعلاج قبل ما المشكله تزيد خالص. 4 الاقلاع عن التدخين، لو المريض كان بيدخن فده سبب اساسي في التنميل، علشان التدخين بيؤدي لتقييد تدفق الدم في الاوعيه الدمويه واللي بتخزن الاعصاب الطرفيه، وبالتالي يمكن ان يؤدي للتنميل. 5 المحافظه على حركه الجسم، ينصح بتجنب بقاء اي جزء من اجزاء الجسم في وضعيه ثابته لفترات طويله، علشان ده بيؤدي للتنميل. وبس كده، لو عجبك الفيديو ما تنساش تدوس لايك، ما تنساش تشترك في القناه، ما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا اول باول. ولو عندك سؤال محيرك اكتبه لي تحت في التعليقات وانا هعمل فيديو عنه. سلام.